لك اسرت. لك تعال. تعال تعال. لك ليش طقيت؟ لك تعال بخت كونه معصوب والله لا يطيح حظك. حسام طقان هذا. حسام شنو؟ طلعني طلعني. تعال طلعني. تعال شنو؟ يلا. لا طقان. اقوم لك. لك لا انت زلمه بس اوقف. يلا تعال. يلا. ما اقدر. شنو؟ لا طقان. تعال بيك. انت السبب طيب. ظل واقف، انت السبب ظل واقف. بس تعال دور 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 منا دور دور خلا طيح دور. تعال دور. يلا حسام اطلع يلا. شنو عاصي طلعني. يا حسام انزل يلا. يلا يلا علي يا علي. لك مين طلع ومين طلع؟ راح هناك هناك راح هناك. هناك راح. لك شنو هاي؟ شلون راح اطلع؟ من ساعة السوداء قالت فيها مراسل الشقي. حسام حسام هذا حسام. اخ راسي اخ. وينه؟ هناك راح هناك. عندك ويا اخوي. ابو سيدك انا باع شايف مراد على مدار الجزء الاخير ومتحمس. لا اعذرنا اعذرنا اخوي. لا لا عاد انا هم رامبو شايف. شايف رامبو دهدني دهدني يا اخوي. هاك هاي المناظر الزم، وهاك هاي التليفون، هاي شخصيه من رامبو. هذا التليفون دزالك يا جاكي شان، وهاي الجقار دزتني لك امي وتسلم عليك وتقول انا خطيه على كيفك وياي. الله يا الله. ايه ايش بك؟ لا يا منعول السلفه بقيتهن خوش بسيطه. حسام يا حسام يا حسام لك حسام. ها ها تعرف هذا؟ ها لا لا ما اعرف له. لك راح من عندي تليفون ايفون 6 Plus ومناظر ب 95,000 وباكت جقار بمليونين. انتقم في كل يوم. اخ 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 اخ.